عفيف يا حاج. قول ناجح اللي trophée بيتي مكتظة، ربحت public، جبت الذهب، ما رضيتش من الفضة. على حلمي حاربت، ما قلتش كل حد وحظه، ولا مش كي نموت بالشر ما نقولكش اعطيني عضة. ست بيها خليها عندي خير ما نشد نحشمك، احسن نوارة تقفها ماك تعرفها بيها رشمك. بعد الهيت وليت تتصبر تتكبر تنفخ لي في جسمك، انا كلاي وانتي شكون؟ سامحني ذكرني في اسمك. كيما ستاد شاتي زويتن صغير هذاك حجمك، معايا رد بالك تتشتن خاطر وقتها يبدا رجمك. بالريمات مش تينوات ركالات علم حشمك، لين تدوخ لين تتناك لين الدم يخرج من خشمك. الحاجة اللي قعدوا صحابي كيف فايتنا ما تغيروش، حتى كيف عملنا ملايين هما ما تبدلوش، وحتى كيف قلقيل تفر علينا ما نحسبوش، عشرتنا قعدت كيف قبل وبعضنا ما نحسدوش. فما كان اللي جاي يتيتم قال لي حدي ما لقيتوش، قريب يبكي على featuring قلت برا ما نرجعوش. يختفي بعد ال feat وجهه جملة ما تشوفوش، وبرا كان عمل hit نيكم ما تعقلوش. يولي راسي يولي ندي يولي هو وحده قدي، يولي تعب جبهة بدراعه ويولي معاونه حد يخطفوه. الناس اللي كيفك نعيفها معايا زلقة فلقة الغلطة تخلص تكاليفها، كيف من خيري نكرت جميلي الرجلة متاعك حافي سيفة، حتى كان يعطيني عصبة يعطيك انت 10 كيفها. كلها ولات مجرمة الكل ولات تعرف ترابي، كلها تغني في كليباتها اما الفعل يجيبوا ربي. الكلها نفس الكلمة انا احسن واحد الرابي، وانا سمعتهم المصري يا اخي قال لي يا خرابي. ايه الخارة ده اللي انا سمعه ده؟ قال لي ابناء الشرموطة لا تكنيك ولا اداء، الراب التونسي كيما الماخور في دولة تحب كانت طرطور، ديما نكره خيني جايب لامبرجيني انا نعفسك بالتركتور، تنيك تريح انا باش نقبور، انا الدار وانت المضرور، تعيش حياتك مني مقهور قدري عالي كيما الناظور. قلمي كتب سوايع راب ما فيهم refrain، كان جا الراب التونسي مافيا راهو البوما يباران، ورا سكة نيك سكوريا مان ضدي في ال terrain، حتى وانا حرفيان ولا لابس mocassin، جابد روحي عايش كلمة كان جات عركة مرحبا، ما نظلمش وكان ظلمتني حضر روحك للزواف، في حقي نكبش لين نموت ما نعيشش كبش في دام، ما نبتش بالعيب وكان بديتني هي حبذا، ما نسخنش بلاصتي ديما على ظهري ساكي، ما نلعبش التالي خوك 90 دقيقة نتاكي، من الصغرى لا وبالي في وجه الفني نكراكي، ولا حقني مرت يما كان مش مري ذاكي، نركز معاك نكرزك كلمة راكز ولا كروز الراكي، في كرك الركك ما أركك مستفز، تكتك عليك دكتيلو لين ندقدق دك الفلس، قالوا لي تعشق الكلاس هاو كورنوتي يهبط مص، انت rappeur يرحم عمي وغنياتك يرحم عمتي، انت كيف التشة تغني يا الدنيا ظلمتي، في بلاصتك مرة بيش نخلي روحي بكرامتي، سمعتك ترابي مشى في بالي تغني في اضربها الحمدي، اضربها الحمدي يا ابن عمي يا ابن عمي يا ابن عمي، اضربها الحمدي الليلة خالك جا الليلة خالك جا الليلة خالك جا، اضربها الحمدي يا ابن عمي يا ابن عمي يا ابن عمي، اضربها الحمدي الليلة خالك جا الليلة خالك جا الليلة خالك جا. تونس 2020 ما عادش تفرق بين الراب والقصب، وكالرابورات المفيكين برا يعطيهم هكا القضية يا عفيف.